Oui, تفضلي madame. Pour le moment, الحمد لله, ça va. مصطفى شخصيته قوية, donc il résiste pour le moment. Bon, الحاجة اللي يقولها c'est que يقول ما علاباليش علاه راني محكوم وعلاه حاكميني في الحبس. إيه وصح يعني. Mais sinon, صحته الحمد لله. Pour le moment, ça va. Ça va. Il résiste. Bon, il résiste, mais quand même sur le plan santé, شيان. شيان, oui, des cernes, عنده سنيه طاحوا. شيان تاني, il a perdu beaucoup de poids, دي صح تاني. À part ça, مصطفى تبدل complètement en tout cas. اللي كان بصحته كان مليح, حتى انه وجهه ولا يعني صفار من هكا ما mais حاجة يهدر يحكي مازال حاكم le moral, مازال ça va, ال moral تاعو ça va. ومازال مصمم على انه يواصل الاضراب عن الطعام هذا؟ هو قال لي نواصل حتى نجيب حقي مصطفى, وجربت par tous les moyens باه نخليه يبطل, parce que انا ضد, sincèrement انا ضد الاضراب هذا, ضد la grève de la faim, parce que ما علابالي بها ما حتوصل حتى شيء, juste راح تهلك له صحته. فجربت par tous les moyens, ما قدرتش نقنعه انه يحب. وحتى انه فيه فكره حابه même انت ديري. وراح نديرها صح. في حال ما واصل في الاضراب نتاعو. Effectivement, parce que انا حلفت له قلت لكم ما تحبسش انا تاني ندير اضراب. انا juste عندي بنتي راح تعقب l'examen de fin d'études تاعها, راني معاها pour le moment, تكمل هي منا نبدا الاضراب مع ولدي. متضامنه معاه و en même temps مانيش قادره نشوف ولدي يدمر روحه ويدمر صحته وانا قاعد نشوف. راني معاه كيما نحب. Justement, في هذا السياق هذا, comment كيف انتم كعائله وبالدرجه الاولى انت كأم راكم عايشين هذا المأساة هذه, parce que راهي في ذاتها c'est un drame que vous vivez, c'est-à-dire avec l'emprisonnement تاع مصطفى اليوم, ومن قبل c'était هذوك le harcèlement اللي كان, c'est-à-dire كيف عشتي هاد المدتين هذو, parce qu'il y a deux étapes, il y a une période وين كان il était harcelé pendant des mois, متابعات الى اخره. Des années, même 2019, c'est des années, مش des mois. Voilà. Et puis من بعد ما خلصت بسجنه, يعني بصفه واحد الصفه اللي بالك هو كان يستنى فيها. انتم كيف عشتوها وانت surtout كيف عشتها اليوم؟ والله هي صدمة بالنسبة لي وبالنسبة لخواتي والبنات, parce que أنا عندي زوج ذكورة, واحد الله يرحمه توفى لي, ومصطفى هو اللي نجم نقولوا السند تاعي, مصطفى هو اللي كنت معولة عليه. عشنا من 2019 مصطفى يخدم في خدمته, كان normalement يخدم في خدمته normal, بدا الحراك ومصطفى je pense bien عن بالكم كان من parmi les premiers اللي بداو في الحراك. من تم وهما عقابو حطوا عقابو harcelé من 2019 وهما les convocations, ما نجمش نحسب لك قداه من convocation جينا في الدار, perquisitions في الدار. مصطفى ولا كي يخرج نخافوا عليه, والله العظيم ما نقدروا نرقدوا حتى التليفون sans arrêt نسقسيو عليه واش راك ça va, يعني يروح خايف. Même هو توصل الوقت انه كره, surtout العام هذا الاخر قبل ما يخش قبل ما يحكموه للسجن، نكره قال ما عادش نقدر نخدم، راني من شو كان نشوف في ال deuxième او في السونترال، نشوف في السونترال او في المحكمه، مش في المحكمه يروح يا اخي يديروا له دوكا يروح يسني fois par semaine contrôle judiciaire. كرهوه vraiment كرهوه. هو باش نقول لك عشنا vraiment une période كلها خوف، كلها ضيقوها علينا, voilà, on peut dire ضيقوها علينا. حتى خدمته ما قدرش يخدمها يعني كما حب. هو عاش حياته كامل وهو ما بين ou bien يروح يخدم يجي يروح يخدم يديوه هاو في enfin حتى نكره ال période الاخرى قبل الحبس on dirait حس بها كره. Et malgré ça, bon, من جهة مصطفى qui s'accroche حتى ولو pour lui الإضراب. قلت لك oui مصطفى. Oui, تفضلي مدام، تفضلي. مصطفى عنده une forte personnalité. Bon, la grève de faim هذه c'est une forme de résistance, protestation aussi parce que ما قدر يدير حتى شي juste. Juste تظلم وما قدرش يدافع على روحه. On compatit madame. Et نزيد نأكد باللي le drame dans toute cette histoire, c'est que كي يسجنوا بريء، surtout البريء، الناس اللي ما دارتش un crime، اللي ما دارتش واسمو، derrière كاين عائلات راهي تتسجن بصفة اخرى، تتسجن يعني moralement تتسجن. Donc le drame est multiple, c'est-à-dire le drame راه يمس العائلات، الخوان، الزوجه، الاب، الى اخره. Donc c'est dramatique.